شو بك؟ ما تؤاخذني، ما عارف تعمل هيك. يعطيك العافية. الله يعافيك. تاكسي حضرتك؟ إيه لا لك حضرتك قاعد. ايه نعم. إيه. فاضي؟ فاضي نعم. ما عندك شيء؟ ما عندي شيء لا. فاضي. اهلا وسهلا. ايه تفضل لك. شو عم تلعب يا اخي؟ شو عم تلعب؟ لا شوف. طيب بدون لعب اذا بحب الضوء، فينا نخليها مضوية؟ ايه بنخليها مضوية مش مشكلة، بس اذا بتريد. عيونك. تحب ال football؟ مين ما بيحب ال football؟ شي مرة رايح على بيروت Film Festival؟ شو هو هيدا بيروت Festival؟ أكبر شاشة بتقعد بتحضر، أصحابهم بيقعدوا، وفي أكل وفي شرب، شغلة حلوة. هلا بقول لك روح هيك لأقول لك. لك شو بك؟ لا ما عم بعرف إنه هيدا بيعمل هيك، ما معي. يا حبيبي انتبه، عم سوق أنا. بدك سوق أنا؟ لا ما تسوق أنت، شو أنا راكب معك ولا أنت راكب معي؟ راكبين على بعضنا. لا إنه أجواء. إذا بتريد احترم حالك. إيه؟ شو قلنا لك؟ عم بقول لك إنه أجواء. احترم حالك إذا بتريد. اجاني شغل بالخليج. طب حضرتك رايح على الخليج، احنا جايين لهون ليه طيب؟ روح روح تفضل. عم زمر له، لا عم زمر له. لك يا حبيبي انا يا خيي مش انت بتزمر. روح شو له يا ابني. ايه بس فين الحب؟ الغنية بحبها كثير، روح يمين لك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بده اياها، ما تقلي بده اياها يا خيي، تقبرني يلا. معه حق، معي حق، بده اياها. قرب تقبرني، قرب. ايوه بيروت Fan Festival 2024، اكبر شاشة. صف هون، صف هون. يا خيي وين بدك، وين بدك لصف؟ قول صف صف. لشو بدنا نصف طيب؟ هلا بخبرك. شو في يعني الشنط هون بدك تجيبهم؟ بقول لك رايح على الخليج، انزل لخبرك شو الخبرية، تفضل انزل، طفيها طفيها انزل. لوين رايحين يا خيي؟ لوين رايحين؟ قل لي خبرني. هلا بخبرك، تفضل. اكبر شاشة بالعالم. تفضل ارتاح. ليش بدي اقعد هون؟ هلا بقول لك، هلا بقول لك تفضل ارتاح، تفضل. هلا بقول لك تفضل. اعطيني منك 50. اعطيني منك 50. لشو ال 50؟ هلا بقول لك اعطيني منك 50. هلا بيجي دقيقة بس. لك يا شو بك لك يا تعمل هيك؟ شو في يا اخي؟ اخي انت ما بدك تروح على المطار؟ انت ما قلت لي بدك تروح على المطار انت. روق له. يا اخي شو عم نعمل هون نحن؟ شو؟ شو عم نعمل هون؟ انت جاي بدك شنط عبينا بدك تروح على المطار انت. هيا مطار له خي، انا للتنين لسافر رايح على الخليج. هلا اليوم ما قلت لي فاضي؟ قلت لك فاضي. حال انا قلت بيجي بقعد انا وياك بيروت Fan Festival، بنحضر ماتش، بنتسلى هون، بنقعد جامعه مع جامعه بنحضر. اعطيني مصرياتي فيكم بالماتش تبعك، انا ما بدي اقعد بالماتش اتفرج على الماتش انا. قوم فيكم بالماتش تبعك، قوم قوم وقف. اول شيء مصريات شو؟ مصريات اللي اعطيتك اياهم هلا وين هن؟ بات قريب حطيناهم للراهن، اذا ربحنا بنقبض الفوق. ولك عرش شو دخلني اختك على ولا وين مصاري ولا؟ لا لحظة لحظة، عم بقول لك اذا رهنا بنقبض الفوق. لا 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 لا. إذا ما بدي أكون زعلان، ها بوسك يا حي، في كاميرا هونيك، هيدي كاميرا هون، خلي تليفونك بإيدك. نحن من نعرض؟ عرض يا خيي. هلا باي للكاميرا. معك شي 20 دولار نراهن فيها ببت بيروت Fan Festival. خلي تليفونك بايدك ولا تحضر الماتش بطريقة ذكية ولذيذه، وتعيط للناس وتجتمع انت وياهم وتاكل وتشرب. ما لك غير اكبر شاشة بيروت Fan Festival، Waterfront بيال بيروت. خلي تليفونك بايدك، في عندي يطبع. يلا روح.